عامل ايه؟ تمام الحمد لله. لو صحيت من النوم لقيت نفسك وزير السعادة، ايه أول قرار هتاخده عشان تسعد بيه الناس؟ فرح الناس كلها. افرح الناس كلها. فرحهم ازاي بقى؟ ايوه يا حاج. ها؟ فرح الناس ازاي؟ من ناحيه اي حاجه هم عايزينها. يعني أي حد عايز حاجة هتجيبها له يعني؟ حاجه زي كده. طب ما تقولي ايه أكتر حاجة بتفرحك؟ انا حاجات كتير. أيوه ايه هي الحاجات الكتير؟ مش عارف. مش عارف ايه اللي بيفرحك؟ يعني الواحد يروح افراح هنا كده بتاع حاج كده بتاع حاجات زي كده، سهرات. انك تخرج مع صحابك يعني؟ بنت كده بتاع. اه. ايوه ايوه. لا انت قلت صحابي وايه؟ ايوه صاحبته وكده. زي ما سمعت يعني. اه. وبتبقى فرحان يعني. ايوه لازم. تعالى هنا كده. لازم. لازم تبقى فرحان لازم. طبيعي. ده شيء اساس.